السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. شلونكم متابعيني؟ شخباركم؟ اتمنى تشتركون بقناتي وتحطون like، و I love you، I love you. طبعا ال like يثير على اعجاب المشاهد بالفيديو، والاشتراك يثير على اعجابكم بقناتي، وشكرا لكل واحد دعمني. okay، طبعا فيديو اليوم تعريف عن نفسي. تحضر لك ورقة وقلم، ورقة وقلم، انا راح اقعد اكتب لكم. لا، شقة، امزح. okay، شوفوا، انا طبعا اليوم الفيديو عن اسمي وعمري ومواليدي وسكني ويا صف ويا مرحلة، شنو اكثر مكان احبه، شنو اكثر لون احبه، هالاسئله كلها. حجم اسمي، ما معنى اسمي وشنو اسمي؟ اسمي ابرار، والابرار هو ابواب من ابواب الجنه، وذكر بالقرآن أيضا: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الأبرار لفي نعيم وإن الفجار لفي جحيم. صدق الله العلي العظيم. أما مواليدي، ما راح أقول لكم عمري، مواليد 2000، وما أحب أقول ايش كثر، 2001، 2009، عادي. okay، هسه نجي بالنسبة أكثر لون مفضل لي هو الأسود والجوزي طوخ، بعد شنو؟ والأزرق هو والوردي والبرتقالي الطوخ. okay، بعد نجي واللون الأحمر، لأن طفولتي قضيتها من كثر ما أحب الأحمر، كل ستايلاتي وال look مالي red. okay، احمر احمر. الاصفر ما احبه، والاخضر مو كلش احبه. هسه يلا نكمل الاجوبه. بعد شنو اكثر مكان احبه؟ هو اروح للنجف، كربلاء، وسكني العراق. عايشه وين؟ بالعراق، ما احب اقول يعني. okay، بعد نجي اكثر اكله مفضله الي، اكثر اكله مفضله الي هي الدولمه والكبكب، بعد شنو؟ والفواكه والشوكولاته والحلويات، والمشروبات الغازية، أحب الشاني والعصير البرتقال، كوكتيل طبعا كلش طيب، والمانجو والبطيخ، اللي أحبهم فقط المشروبات. أما أنا وقت ما أضوج شنو أسوي؟ أرسم، ألعب بالموبايل، أقرأ قرآن، أنشر فيديو. okay، هذا الفيديو فقط. طبعا أي سؤال ما خطر ببالي، يعني قلته بالفيديو على مود أجاوب عليه، كتبوا لي بالتعليقات، ومع السلامة.